السلام عليكم جيسبر كو راكم ملاح. بيانفيني في هاد لا فيديو دوزيام تاع اساسيات التداول اللي حنكملوا فيها نحكوا على التداول دون مانيير سبونطاني باش نعاونوا الناس ونحاربوا الخرطي. شايف نحاربوا الخرطي اللي دخل لا راهو داخل على لو غران ماغرب. دونك في هذا الفيديو الثانيه اللي حاب نكملوا نهضروا على التريدينغ، كيفاش انت اوطون كو ديبيطون تولي بروفيسيونال، وشنو هما لي زيتاب اللي لازم تجوز عليهم، والاساسيات تو سامبلومون سور لي فوندامونتو. الوغ سون بافارداج ولا ما نكثروش في الهضره، نبداو ديراكت ندخلوا في التداول. الخطره اللي فاتت شفنا المدارس تاع التداول، صار لي زيكول دو تريدينغ اللي منهم لاناليز تكنيك، لاناليز فوندامونتال، كاين لي ميكسيو للزوج. كيما انايا 90% 95% فوندامونتال، 5% تكنيك. اوكي دونك كو تكنيك انا بور موا سي مون تومبليت. راك شايف عندي تومبليت تاعي، نخدم بزاف بلي نيفو انستيتيوشنال، ونخدم بزاف بالانديكاتور اللي خرجتو انا اللي يسمو على اسمي درتو انديكاتور بوديبا. هاد الانديكاتور واش يدير؟ يتبع سكون ابل لي كونطرا مجموعين كاع لي كونطرا جوغ ان فلو دو كونطرا، فلو دو كابيتو. اوكي كاش نهار نهضر لكم عليهم باسكو شويه نيفو افونسي اللي حاب نبدا من تحت ونطلع. نبداو هضرنا هذيك لا ديرنيير فوا هضرنا بلي لا بورس ما تقدرش تدخل لها وحدك، يلزم لك ان انترميديير اللي هو البروكر. نطرقوا شويه على البروكريج والبروكينغ ولا العالم تاع لي بروكر. دونك لو بروكر سي كوا؟ سي ان انترميديير وسيط بينك انت وبين لو مارشي. اوكي ما تقدرش تدخل وحدك المارشي، سي امبوسيبل. اوكي سي با فيزابل. لا ستركتور دو مارشي ما تخليكش، ما تسمحلكش باش تدخل وحدك. اوكي سوف ولا كنت انستيتيوشنال ولا عندك بزاف دراهم، عندك دي مليار دو دولار، تقدر تكري تجيب ليسونس تاع بروكريج. راك شايف هكذاك وما تقدرش باسكو سي ان طرافاي ديكيب. دونك كاين بزاف ناس اللي يساتارد صادير يطولوا عندهم دي كيسيون بزاف على البروكر. ديجا اولا البروكر ما تعطولوش حجم اكثر من الحجم اللي لازم له. شايف بروكر سي ان بروكر وسيط يدخل. كالي سا فونكسيون خدمتو البروكر تدخل باي سيل ستوب لوس تيك بروفيت، خلاص تخدمت البروكر. اوكي تعطي له دي زوردر داشا، دي زوردر دو فونت، يدي كوميسيون تاعو، دي سبريد، رول اوفر، هذاك من بعد نشوفوه باسطا صح. دوكا تقولوا لي البروكر شكون فيهم مليح شكون ماشي مليح. هنا لازم تعرفوا حاجه باللي كيفاش نخيروا البروكر يتخير بلا ستركتور تاعو بالاقدميه بيان سور باش يكون موثوق فيه، و الريغولاتور. اوكي فو كي سوا ريغولي بالنيميرو تاع كاش يقولوا اوتوريز نيميرو دو، عنده ان نيميرو دو ديدونتيفيون ولا جو سي با، انا عنده نيميرو كيما حنا نقولوا ريجيس كوميرس. عندك نيميرو دو ريجيس كوميرس ولا نيميرو دو كارت فيسكال، هو عنده نيميرو. هذاك النيميرو تقدر تفيريفي اسكي لي ريغولي و با صح. دونك ريغولي ستركتور تاعو كاش تعرفها في الاقدميه، دونك ولا قديم شاف ولا كيما انتراكتيف بروكر ستركتور قديمه. زيد اسكو ثقيل، ستادير لي فون بروبر تاعو الدراهم والبرك تاعو شحال، باسكو اي بي عنده واحد 10 مليار دو دولار. شاف ديجا ما تخافش يدير لك دراهمك. زيد كان دي بروكر اللي بداو غير كيما يخدموا مع ان برايم بروكر. ان برايم بروكر سي كوا؟ سي تو سامبلومون ان بروكر كبير عليه. اوكي ولا فورنيسور دو ليكيديتي، ستادير شكون يعطي له الليكيديتي اللي انت تشوفها في البلاتفورم تاعك لا كوتاسيون. والبرايم بروكر يزيد يخدم مع اون بونك دانفستيسمون. بنك دانفستيسمون باش كيتقولها بنك استثماري ولا بالعربيه كبيره. اوكي كاين ناس دونك سي تا دي سونتين دو دولار، تما هذا وين بديت 500 دولار 1000 دولار حتى ل 10000 100000 دولار تقدر تجوز على لي بروكر صغار. هادو تبدا تكبر شويه لازم تروح عن برايم بروكر. اوكي كيما انتراكتيف بروكر كيما فيديليتي هاد الجماعه. ومن بعد سي تا دي مليون دو دولار ولا الله يبارك عندك دراهم تجوز على بنك دانفستيسمون كيما باركليز، جي بي مورغان، غولمان ساكس، سوسيتي جينيرال، بي ام بي. هادو كاع عندهم كوتي انفستيسمون. اوكي
دونك حنا واش يهمنا اون بتيت ستركتور نورمال لي ريغولي تستودع دراهمك فيه وتعاود تخرجها دون مانيير سيستيماتيك. اوكي دونك كيفاش تستودع دراهمك؟ لازم يكون عندك كارت بونكار كريديت كارد على اسمك، تسمى طون نون فيغور سور سات كارت. باسكو علاش راهم يحاربوا تبييض الاموال، ما يقدروش يبعثوا لك في كارطه ماشي على اسمك. دونك لازم الكارطه دي تستودع بها تعاود ترجع بها. هذه وحده. زيد لو بروكر واش تخاف يدير فايت ما يخلصكش. بون ما يخلصكش سي تا اون غروس بوزيسيون معاك، شايف تا دي ميليي دولار ولا تا بليزيور ديزان دو ميليي دولار 50,000 دولار اي تو سا. دونك لي بروكر كاع يعطوكم منصه اللي يسمى ام تي 4. اوكي الناس كاع تخدم بالام تي 4 لي بارتيكولي بروفيسيونيل يخدموا ديراكت تيرمينال بلومبرغ. تيرمينال بلومبرغ il coûte 34,000 بين 24 à 34,000 euros par an، 900 مليون سنتيم جزائري. دونك جو كخوا كو ماشي كاع الناس يخدموا به. لي انستيتيوشن كبار كاع يجوزوا على بلومبرغ، هذا نيفو افونسي. دوك نوريكم المنصه اللي اسمها ام تي 4. بون هذه هي ام تي 4. دوك نعرفها دون مانيير فاسيل راك شايف. بون هنا عندك لو غراف، هذا تومبليت، كل واحد عنده التومبليت تاعو. انا جي في نخدم بهذا التومبليت باسكو لي سامبل تشوفوا كيما كنتو تشوفوا هنايا. تقدر تزومي تشوف لي بوجي جابونيز. هنا زروقه اوسي حمورا بيسي نورمال. كل واحد كيشي كونفيغوري التومبليت تاعو. هذه لا ام 200 لا موين موبيل 200 سامبل، هذه ماشي اكسبونونسيال. وعندي لي R1 R2 سي كيش تقولهم سي فورميل ما تنسيت واش تقولهم، اسمحوا لي مي نسيت وما نجيب لكم الاسم. هذا سي جو oublié enfin de toute façon les algos يخدموا بهادو بهاد les supports et les résistances. regarde S1 S2 S3 S4. اوكي جينيرالمون كي تشوفوا البري الحق ال R3 ولا S3 il est vraiment étiré par rapport à la moyenne تاعو هذه البيضاء. اوكي دونك تانيك عندي تومبليت هذا اللي فيه متراسي لي نيفو انستيتيسيونيل. regardez les niveaux institutionnels. شنو هما النيفو انستيتيسيونيل؟ سي زعما هنا l'euro dollar 1,20 1,20 500. donc tout ce qui est 500 يجي بالبلو زرق بوينتي مقطع، tout ce qui est 00 بالاحمر. اوكي شوف كيما هنايا l'euro dollar السمانه اللي فاتت الى ستوبي نات في 1,21. اوكي 1,21 ستوب. شوف باش تشوفوا باللي هاد لي نيفو يخدموا بهم بزاف لي بونكا كي تدخل تشري ما تشريش في 1,20 هنايا راكم شايفين في الوسط، تشري غير في نيفو انستيتيسيونال كيما هنا. شوفوا 1,19 خدم فيها البري بزاف مع الطبق قلع كسر عاود تيستا 1,20 راح طابا 1,21. اوكي هادو يقولون دي نيفو انستيتيسيونال بلوس لي ريزيستانس لي موين ماشي الموين موبيل هكاك اللي حاب نتفكر سيت يا ربي. اونفا كومونتير كتبوا لي باسكو جي ترو دانفورماسيون فرنسي سمحوا لي. بون regardez لو بري كيما هنا شوفوا هنا دار في نيفو انستيتيسيونال 1,18 هنا قرب ل 1,20 راكو شايفين. دونك منا عندكم لي زاكتيف جينيرالمون يبداو بلي بير ماجور كاين 8 تحوسوا عليهم هادو كاع في جوجل. انا ما نعطيه لكمش، ما نحبش نمد كلش. انا وشنو نسيتيكم على باش ديروا دي ريشيرش باش تفهموا لا بلاتفورم لا ستركتور دو مارشي، ومن بعد نعطيكم الصح انا كيفاش تاناليزيو لو مارشي، كيفاش تخرجوا بان بي اوسي ولا بي سي. باسكو حنايا دوكا اكزومبل المارشي حابس هنا لا سيمين بروشين واش حيدير المارشي؟ اسكو حيحبط يكوريجي حتى لهنا؟ اسكو حيطلع لو بي؟ اسكو يلي اوسي لورو دولار يلي اوسي؟ جينيرالمون انا ما نتريديش الانتراداي وننصح باش ما تريديوش في اصبروا نكبر لي ماج شوفوا فيها مليح. ننصح باش ما تريديوش اون انتراداي سي كوا؟ يعني ديروا بوجي تاع 5 مينوت 30 دقيقه، بوجي 30 مينوت اش 4 اش 1 نو. اوكي بوركوا تقولوا لي شاكيب علاش؟ باسكو تو سامبلومون في الفوركس المارشي دو فوركس ما يتحركش فيه بزاف لي ليكيديتي سورتو ابري لا كريز تاع لي سوب برايم
تاع 2008 وين les banques centrales sont intervenues massivement. Ils ont injecté de la liquidité, injecté بزاف دراهم وين المارشي عباك كاين واحد ديكتون في التريدينغ يقول لك قد ما يكون الفوليوم قد ما يكونش فولاتيليتي، ما يتحركش بزاف. قد ما الفوليوم يخرج قد ما يولي فولاتيل. على بالها تصيبوا في لي زانونس ايكونوميك تصيبوا اون بوجي شاشات ضربت الفوق عاود حبطت هكذا تقولوا سليبيج سي الانجليزمون مي هاد لا فولاتيليتي. علاش؟ باسكو تو سامبلومون الناس قبل من لانونس ايكونوميك يجبدوا كاع روحهم، شايف الدراهم كاع يخرجوا يستناو لانونس ايكونوميك باش ينتربريتيوها ولا مليحه ولا ماشي مليحه، ومن بعد يعاودوا يدخلوا المارشي. دونك نتوما ان كونساي ما تريديوش قبل من لانونس، صوف ولا فريمون على بالك واش حيدير وفريمون عرفت لانونس واش الامباكت تاعها، اي اون بليس ستوب لوس تاعك يكون بعيد باسكو يبدا شايف يسليبي يبدا يشاسي. دونك نعاود نولي هنايا نوريكم حكايه الفوليوم. زمان كان 1.20 كانوا البيبس ديجا. البيبس سي كوا؟ البيبس سي النقطه البوان اللي يتحرك به المارشي. شايف هنا شوفوا كاين 4 يا 4 شيفر ابري لا فيرغول، وهاد السانكيام الصغير هذا الفوقاني 7 8 سي لو سبريد. علاش سانكيام؟ باسكو لا بونك سنترال زادت انجيكتات دراهم وقسمت الانديزيام، زادت انديزيام مور 4 شيف تما ولاو عندنا 5 لي شيف. اوكي ساشون كو لو بيبس هذا الخمسه هو البيبس والويت هو البيبس. اوكي بون هذا بروكر واسمه ادميرال ماركت، سان كونت لايف خرج دراهمي منه مي الوقت نيمبورط كال مومون نعاود نانجيكتي دراهم ونتريدي. تقدر بيان سور دوكا كونت عندك كان كونت ديمو كيما انا عندي الديمو عندي لايف. وهنا دارويناكس يعجبني بزاف. علاش؟ باسكو دوك نحكي عليه البروكر دارويناكس مالغري ماشي ستركتور كبيره مي بدا يقدم في المارشي. هنا سي ان كونت ديمو كيما راكم تشوفوا هنا كونت ديمو جو تيست دي استراتيجي معاه. اوكي كي يكون عندك اون استراتيجي تحب تيستيها اي با تو يوتيليز لا ديمو. مام انت جديد ما تعرفش تتريدي ما تعرفش كيفاش تربح ولا تخسر دراهم، باش ما تخسرش دراهمك دير ان كونت ديمو سي اون كوتاسيون ريال دو مارشي. شايف ستادير المارشي واش هو يدير في الديمو يدير في الريال برك دراهم ماشي تاع الصح. كيما ان بيلوت هكذا كي يروح باش يعلموه ما يدخلش ديراك يروح يسوق طياره يعطوا له لا سيمولاسيون. حنا كيف اذاك شايف روحك بون هذه تانيك مهمه. اذاك شايف روحك تبدا ب $500 سو كو ننصح الناس باسكو تحت $500 هاك شايف سي لا فينونس هذيك. شايف $500 ديجا انت ما تباعش. $500 شور افقر الفقراء. شايف دونك ولا ما عندكش تقدر تبدا بيان سور 100 200 يا با دو سوسي مي 500 سي كوريكت. شايف دونك وجيت حنقول لكم لا ديمو ما فيهاش عيبات باسكو نسمع بزاف ناس مهابل في اليوتيوب يقول لك فو با توالف لا ديمو باسكو ما عندكش الاحساس تاع الريال. طمع نو طمع عندنا نقول لكم علاش يديروا طمع باسكو حاجه واحده اخرى ماشي بارابور ديمو لا ريال. الناس اللي اسمحوا لي نشرب شويه مو دونك كيما قلت لكم الناس اللي تدخل في الديمو و بوغ تيست دي استراتيجي ديروا دراهم اللي حتبداو بهم في الريال. ستادير ولا تبدا ب $500 في الريال دير $500 في لا ديمو. اوكي كلي عندك 500 وجيريهم كيما كلي راك في الريال. دونك هذه هي هذا هو الام تي 4. دونك ام تي 4 واش فيه هنا عندكم شاك بوجي كيما هنا دقيقه اصبروا راهي دقيقه على بلاتفورم. ام 5 شاك بوجي 5 دقائق. ام 15 شاك بوجي 15 دقيقه 30 مينوت. H1 H4 D1 ويكلي منسوال. اوكي نشوف هاد لا تومبليت من ندير ال H4 D1. انا ندخل في D1 ونحكم ان بوين دونطري في ال H4. دونك جينيرالمون سي سا لا بلاتفورم عندكم تما تميتريزيها مع لا براتيك. شايف هنا عندك لو سيل بيدو الاسك صادير لي فوندور و لي اشتور. وانا توجور ننصحكم ديروا البروفي تاعكم اون بوين نقط باش تشوفوا شحال ربحتوا نقط والفو روحكم تربحوا دي بوين ما تلوفوش روحكم تشوفوا دراهم. شايف باسكو هنا تجي كليك دروا جي بروفي يقول لك اون بوين موني ا تيرم صادير بالدولار موني انفيستي دراهم اللي انفيستيسهم. انا ندير توجور اون بوين. علاش؟ باش تروح لي هذيك
هذاك الطمع باسكو كي تشوف روحك جو سي با رابح 1000 يورو ولا رابح طون دارجون شايف تكوبي الوغ كو كاباب يزيد يعطيك المارشي وفيس فيرسا كي تكون خاسر تانيك تشوف روحك ماكش خاسر تخلي روحك ابيرت. دونك هذه على بلاتفورم ام تي 4. لي زاناليز تاوعي ما نديرهمش في ام تي 4 ليكيب، ننصحكم باش ديروهم في تريدينغ فيو. دوك نوريكم بلاتفورم تريدينغ فيو. نهضر المبتدئين شويه افونسي. دونك هذه على بلاتفورم تريدينغ فيو. او رحمه كحله شايف، لازم تكون كحله باسكو هذا الناس اللي والفت بزاف لي زورديناتور ما تحبش يكون لي زيكرون بلون شايف. دونك تريدينغ فيو هنا ديروا شو البيتكوين هنا صبر شو البيتكوين مشتار. بون البيتكوين بدا يتكسر سي بون انا فيفري انونسيتها دوك لي فيد باز يجوز من بعد نقول لكم شنو لي فيد باز يتكسر مليح البيتكوين. دونك هنا ديروا الواتش ليست تاعكم. دونك تريدينغ فيو سي اون بلاتفورم داناليز لي جو بونس FXCM تابونا معاها. ils ont fait un partenariat باش تقدر ديريكت تريدي من تريدينغ فيو. مي تريدينغ فيو على باز هي سي اون بلاتفورم داناليز تاناليزيو فيها. دونك انا واش ننصح تاناليزيو هنا ديروا لي تريد لاين تاعكم، ديروا لي سوبور ريزيستانس، ديروا هاد لي كاري باش تشوفوا وين نخدم لو بري شايفين. ومن بعد كيما ديكس واي هنا القناه اوسي شوفوا كش كسروه وقلت لكم باللي الدولار حيكمل يهبط الدولار. لا حيزيد يهبط مليح كاع. صبروا نشوفوا هنا راح كنت تشوفوا هنا شنو يهبط يبو تيستي حتى ل 88 مازال ما بالناش. اوكي دونك انا نخدم بزاف بالار اس اي 21. دونك الار اس اي 21 حكايه هذه ومن بعد نحكي لكم عليه باسكو تشوفوا بزاف الناس يخدموا بار اس اي 14 ما فهموا فيها والو. باسكو علاش كاين 21 يوم في الشهر تاع تريدينغ. دونك حنا نديرو 21 يوم تاع ار اس اي نكالكوليو ب 21 جور. اوكي دونك هذا سي لو ماك دي سي لا موين تاع لا موين موبيل. كاين لي موين موبيل هنا. دونك تريدينغ فيو ديروا لي زاناليز تاعكم ومن بعد تجوا تو سامبلومون لهنا البروكر وديروا ستوب لوس تاعكم هنا. كيما هذا ستوب لوس اريت بيرت كنت تشوفوا اني اريت بيرت 1269. كيفاش كالكوليتو بلا فولاتيليتي هذه من بعد نفهمكم كيفاش تكالكوليو ستوب لوس تاعكم. علاش لا فولاتيليتي باش تخلوه يريسبيري شاف. زيد علاش تانيك حبيت نقول لكم حاجه علاش ما تتريديوش اون انتراداي في الاش 1 والاش 3 الام 30 باسكو تو سامبلومون سورتو الفوركس راك شايف. يفو سبوزي لا كيسيون علاش كاع لي بروكور يورو لكم لورو دولار اون بروميي ليو يهبلوكم لورو دولار بجي بي بي اس دي بلي بير ماجور باسكو تو سامبلومون لي بير ماجور ما يديروا والو شايف ما يديروا والو. ودوك نفهمكم على ما يديروا والو. نوريكم واحد لابلونش في الاكسل. كيما راكم تشوفوا هنايا هنا واش درت انا جبت لي دوني هيستوريك تاع لورو يو اس دي. اوكي لورو يو اس دي جبتو حنتريتيه البرايس الاوبن الهاي لو تشينج بورسنتاج. شوفوا جبت لي داتا 11 جونفي جوان هذا جوان 1990 حتى لدوكا وشفت شونجمون بورسنتاج تاعو وشحال يدير البورسنتاج. اوكي ce qu'on appelle la description statistique. La description statistique تاع لا بير اورو يو اس دي. واش خرج لي دياغرام هذا تقدروا تحوسوا عليه في الانترنت معروف اون كلوش جاي هكذا اون كلوش. واش معناتها الدياغرام ليستوغرام بلوتو سي كو لي دوني وراهم يبان شوفوا لورو دولار في المينيموم تاعو يدير ناقص 1.6% في لا جورني ويدير 1.6% ماكسيموم تاعو. وكاع لي دوني راهم هنا شوفوا كيما كنت تشوفوا هاد لابار الكبيره 789 خطره من 1990 لدوكا ما دار والو 0%. صادير طلع هبط زعما حل في 1.20 طلع ل 1.22 عاود غلق في 1.20 دونك ما دار والو.
ومن بعد شوفوا هنا 759 خطره 0,02%. سي ريان الوغ كو لي زاكسيون يديروا 4% في النهار. راكو شايفين شفتوا علاش لي بروكور يحبوك تروحوا تتريديو في الاش 1. نعاودوا نقولوا هنايا ديزولي هنايا علاش هم حابينكم ديروا في الام 15 هنايا. نتوما تبان لكم بلي هادي حبط بزاف وما حبطش بزاف. راك شايف نتوما برك واش درتو زوميتو دوك نوريكم كاش زوميو. نعاودوا نولوا التريدينغ فيو تاعنا هنايا. جو حكمتوا دي اكس واي سي الدولار. نديروا لورو دولار باش نكملوا في لورو دولار. اورو يو اس دي regardez ici اورو يو اس دي. اوكي هي درنا طلع شابو. هنا رانا دي ويكلي. اوكي نحطوا الاش 1. شوفوا اش 1 صبروا هكذا. نتوما كون ديروا هكذا سا البروبليم. شايفوا وشايفين راكو تزوميو وتبان لكم هاد الطلعه زعما منا لهنا حاجه كبيره. اوغ كو شوفوا جا الطلعه هذه شحال 0.90% 12 بار. هنا اش 1 سي ريان ما دار والو. شايفين شو شريتو هنا طلع عاود تحبط هنا اش 1 انترادي. هذه هي ليغور اللي ما لازمش تطيحوا فيها يا ليكيب. سي سا ليغور. شي ما تريديوش اش 1. انا نتريدي توجور موين لون تيرم. دونك ايفيتيو الاش 1. نصيحه تاع واحد اللي عنده 5 سنين في المارشي. اوكي نعاودوا نولوا لاناليز ديسكريبتيف. شوفوا لا كورب ديتو لا كورب ديتو ليستوغرام راسي معمر بالمعلومات. 1,6% سي ليكستريم. تما شوفوا كي يدير 1.6% تشوفوا في بلومبرغ هضرت. سي تري سامبل. حاجه صرات سيغمون حاجه صرات في المارشي. شوفوا هنا البيك تاعو شوف 3,87% في 2009. صادير كي كانت لا كريس تاع لي سوبرامز كانت فولاتيليتي طالعه شويه. شوفوا هنا 4% وفاتها شويه بالمية 4,10% في 92. بصح لا بلوبار دو طون تصيبوا هنا. اوكي هذه لا موين تاعو. دونك ليكيب من فضلكم ما تدريديوش في الام 15 سيرتو الام 5 وهذوك مهابل. يضحكوني انا كي نشوف عباد يتريديو في الام 15. دونك واش نزيد نقدر نقول تانيك في اساسيات التداول. شفنا لا بلاتفورم. شفنا البروكر واش لازم يدير. بون السولد هنا السولد 2800 فون 3000 باسكو هاد لي دو بوزيسيون جابوا لي $168. لا مارج سي كوا سيك من الفون تاعي شحال راهو شايد لي مدراهمي باش هاد لي دو بوزيسيون يقعدوا مفتوحين. بيان سور هاد لا مارج تتكالكولا بلي في لوفي. اوكي لي في لوفي انا عندي 1 pour 200. اوكي و مارج ديسپونيبل سيتادير لو فون تاعك ناقص لا مارج تعطيك 2000. تما شحال قعد لي باش نكمل نزيد نحل دي تراد واحد اخرين. ولا مارج ليميت كي لا بلوز امبورطون توجور تعسوها ما تخلوهاش تحبط تحت 100% باسكو كان تحبط تحت 100% يبدا ابل دو مارج. وشنو ستادير يقول لك البروكر ولا البوزيسيون تاعك راك فاتحها تحب تكمل في الوقت لازم تزيد دراهم. وكي تزيد دراهم باللوفي يطلع لك فوق 100%. ما تزيدش دراهم والمارشي دار عليك ولحقت حتى 50% ابل دو مارجين كول باف يغلق لك لي بوزيسيون الكبيره. يبدا يغلق في لي بوزيسيون البروكر وهنا تولي حمراء. هاد لا كولور تبدل تولي حمراء. اوكي زيد دارويناكس علاش تاني قلت لكم نحبو باسكو تو سامبلومون سي ان بروكر اللي يمد. دوك تشوفوا برك دارويناكس واش عنده واحد الحاجه تعجبني فيه. داروينيا صدق ينفيستي على تريدر تاعو. باغ اكزومبل هذا شوفوا هذا راهو داير 119% بيرفورمانس من اللي بدا. شوفوا من 2016 هاد التريدر هذا ناجح 119%. شحال من انفيستين فيه اتريبيو انفستيسور راهو نصبروا شحال ما انفيستين فيه. لا ماشي هنا انفستيسور كوريلاسيون
capital maximum investi شوفوا 5 millions de dollars sur 6 mois. Non, dans les positions les investisseurs شحال داروين خد et c'est ça 5 millions capitaux investisseurs 5 ملايين دولار مانفيستين على الاستراتيجي تاع هاد التريدر وما ننساوش باللي هاد التريدر يبيرسوا دي كوميسيون هاد 5 مليون دولار راكو شايفين الدوزيام 2 مليون على هذا الدوزيام باسكو علاش دارويناكس واش دير شاك موا واقيل عندها 48 مليون دولار تقسمهم على لي ميور تريدر تاعها يقولها داروينيا داروينيا هنايا دونك انت منها راك تتريدي مع البروكر دارويناكس ومنها كي تكون لا استراتيجي تاعك مليحه ولو الناس ينفيستيو عليك دير دراهم هذه سي اون بيست يفو ديروها بيان سور هذا داير 119% اوكي فشتوه في 4 سنين دونك نوريكم الكونت تاعي بيان سور ديمو شوفوا راني نتيستي في واحد لا استراتيجي راني داير 190% في ظرف زمني من نوفمبر شايف ماكس تغودون 30% باسكو انا الريسكي باسكو لي زوبجيكتيف ماشي كيف اوكي نعاود تاني كنقول لكم كاين ناس تاني لي طايحين دي بروفيسيونال جابوا دي فورماسيون من لونجلي باسكو حنا ما نهضروش لونجلي ماشي او موين ما نتكلموش اونجلي شايف حنا دي فرانكوفون دونك يجيبوا لنا دي فورماسيون من الامريكان بلونجلي ويجوا يترادويزيوهم يبارطاجيوهم مع الناس هنايا وطايحين علينا بروفيسيونال شايف حبيت نقول لكم حاجه باللي لوبجيكتيف تاع ماشي اوبجيكتيف تاع بي لوبجيكتيف تاعك انت بار اكزومبل راك حاب تخرج 1000 يورو في سمانه من المارشي و بلوس اني حاب الكونت تاعي نكرونتي صادير نطلعو شايف نحكي 1000 يورو نبدا نطلع فيها 10000 20000 40000 واني طالع واحد اخر واحد اخر يحب يجيري دراهمو وجور بروفيسيونال 30% في العام باسكو علاش لي بروفيسيونال يجير دي مليون دولار دي مليار فوار دي مليار دونك لي زوبجيكتيف ماشي كيف علاش دوكا ننصحك انت مبتدئ ولا هذاك نيفو انترميديار يفوك تو ديفيني تي زوبجيكتيف علاش باش ما طيحش في اوبجيكتيف تاع واحد اخر انا ما عنديش لي زوبجيكتيف تاعك وانت ما عندكش لي زوبجيكتيف تاعي ني حاب نقول لكم حاجه باللي ما تتبعوش واحد ماشي ما يخرجش عليكم اوكي كل واحد حركته في المارشي وما تنساوش باللي سي ان مارشي فيه فوندور و اشتر بيع وشراء كل واحد كيفاش يبيع ويشري واحد يبيع ويشري بلي مات سكون ابل كونتيتاتيف واحد يبيع ويشري بالفوندامونتال واحد سيستيماتيك ستادير غير لي نيوز جات نيوز طيحت الدولار هو تريد هذاك الوقت ودخل خرج دراهم كبار اكو شايفين كل واحد ولي زوبجيكتيف تاعو زيد واش نقدروا نهضروا بون انا لا فورماسيون تاعي فرانكوفون حبيت برك نوريها لكم باسكو سي دو لور وشايفين سي دو لور سي تري سامبل باسكو علاش انا سبيسياليتي تاعي الفوركس j'adore les devises دونك انت ولا حبيت تكون تولي سبيسياليست في الفوركس ماذا بيك ولا ننصحك باش enfin tu achètes cette formation parce que نبداك من لا ديفينيسيون تاع لا موني ونجي طالع شايف ليستوريك ندير لك ليستوريك كاع سي كوا une monnaie les fonctions de la monnaie وشنو هي moyen d'échange réserve de valeur unité de mesure des valeurs ونجي طالع اوكي سمحوا لي ما وريت لكمش هنا ديفينيسيون تاع لا موني فونكسيون د لا موني وشنو هاد لي زانفورماسيون تقدروا تسيبوهم في انترنت مي انا عطيتهم لك دون فاصون ستركتورال ستادير اي يجيب بي يجيب سي حتى يلحق لك لاناليز كومباراتيف دوك نوريكم شنو لاناليز كومباراتيف بون هادي لاناليز كومباراتيف موني ماناجمنت حتى لهنا وريت لكم لاناليز تكنيك هي اناليز شارتيست كلاسيك بلس انديكاتور تكنيك زد technique CFTC est très important
لاناليز كومباراتيف باغ اكزومبل انا باش نشري الاستراليان دولار ندير لاناليز انترن تاع الاسترالي يعطيني البيلون كما تشوفوا هنا لي دات لونغ شورت لونغ شورت لونغ شورت وعندي شاك ديفيز بير دو ديفيز نكومباري لي دو زيكونومي وعندي ان بي اوسي ولا بي سي في التنيماس راك شايف زيد هذا تاني كومباراتيف تاع الاندكس بارابور لانديس ستادير دوكان اسكو لي انفستيسور انفيستاو بزاف في الدولار ولا لا دونك هذه لا فورماسيون جيسبر كو تعجبكم و سي ان راكورسي سي تري سامبل تربح بزاف وقت بهاد لا فورماسيون نعطيك يعني لا كريم دو لا كريم شايف ما نخليكش باسكو كيما قلت لكم لا فيديو ديرنيير باللي سي ان دومين دانفورماسيون المعلومه تجيب لك دراهم في هذا الدومين دوك تبدا تدور في اليوتيوب وتسمع اناليز تكنيك وتسمع تريد لاين دوبل بوتوم خروطو شاف راك حتخسر دراهمك اوكي تصيب دوبل بوتوم وما يديرش دوبل بوتوم يدور عليك المارشي علاش باسكو الدوبل بوتوم تاعك هذاك ما يسوى والو هذاك سي لاناليز تكنيك كما قلت لكم في زمان دونك واش نزيدو نهضروا تانيك ما بريباريت سي دو سبونطاني دونك السمانه الجايه نبداو نهضروا نحكموا سوجي ندخلوا فيه لاناليز فوندامونتال نوريكم كيفاش لاناليز تكنيك كيفاش موني ماناجمنت كيفاش دير موني ماناجمنت كيفاش دير جورنال دو تريدينغ لازم نحكي لكم عليها جورنال دو تريدينغ بون جورنال دو تريدينغ سي كوا سي كو تشوفوا هنايا نجيكم جورنال تريدينغ هذا زعما هنا ماشي زعما مي صح جورنال دو تريدينغ نوفال اوردر من نخرجوا جورنال دو تريدينغ Non, l'historique. Format rapport, c'est ça. Format rapport détail. هنا جو l'historique du compte وتكليكي كليك دروا على البروفي وتجيب الرابور. سي كوا الرابور هذا؟ الرابور ديتاil ستيتمنت تكارديوه عندكم في البيرو ومن بعد تحلوه. اوكي نوريكم كيفاش يتحل. هذا هو الرابور. هنا تشوف كاع لي تخاد تاعك شحال السايز الفوليوم شحال البروفي تاعك بيرت كان ومن بعد تا واش دير راكم تشوفوا هنا هذا الكونت تاعي طب حبط شويه ما باف كي كبطو عطيت له العصا طلعته ومن بعد واش دير هنا انا اكسبورتيتو الاكسل ونبدا نشوف الاخر تاعي ندير لاناليز ديسكريبتيف تاعي نشوف لا ميديان موين تاعي شحال لي كارتيب شحال اسكو راني طالع بفولاتيليتي كبيره ماشي فولاتيليتي كبيره وشايفين كيما هنايا شوفوا هنا فولاتيليتي طالعه هذا هو الموني ماناجمنت وهذا جورنال دو تريدينغ شايف ماشي جورنال تريدينغ وقتاش دخلت وقتاش خرجت وكذا نو سي لا فولاتيليتي هي صح فولاتيليتي لازم تقراو عليها في تريدينغ باش تلحقوا لهاد النيفو اوكي هنا كاع لي زانفورماسيون تاعك يعطيك المارجين درو دون تاعك يعطيك لا فولاتيليتي هادو اساسيات التداول اوكي نعاودوا اساسيات التداول اساسيات التداول يا خوتي سي تري سامبل نعاودوا اصبروا ندير لكم الغراف سي التداول بون ما تتريديش اون انتراداي باسكو ما يدير والو البروكر ما تعطيلوش قيمه اكثر من ذاته باسكو سي ان بروكر وسيط برك المهمه تاعك الاولى والاخيره سيك تعرف لو سونس تخرج بان بي تروازيامون تخدم باكسل وتجيب لي داتا وتريتي لي داتا ودير لاناليز ديسكريبتيف وتخرج بهيستوغرام وتشوف لا موين تاعك ولي كارتيب تاعك من يزغد هذا الاكتيف باش تشوف اذا تحرك باغ اكزومبل يورو دولار ولا فات 1.6% في النهار انا بور موا لا سيران راك شايفها شوفها كاينه حاجه ديجا 1% بزاف زيد ما تسكالبيش باسكو لا بنك سونطرال خلاص عيات من لي سكالبور شايف رمات بزاف دراهم باش انت ما تسكالبيش باسكو ما كاش فولاتيليتي لا فولاتيليتي صح لا فولاتيليتي تقولوا لي وشنو دون نقول لكم شنو لا فولاتيليتي هي فلوكتواسيون
بشحال يزغد لاكتيف، يزغد ب 1%. في لي زاني 90 يزغد ب 5% 10%. تما الناس كانت دير دراهم، شايف تما تجي معاك تدخل لانطرادي دير دراهم. بصح دوكا خلاص هذيك 10% لا بنك سنترال حبطتها ل 1%. كاش فولاتيليتي، ما كاش تقيط. علاش؟ باسكو كان ايكونومي من اللور. نعاود لكم كنقول جا ايكونومي تاع امريكان من اللور، دونك انت تجي تلعب لها بالدولار تاعها ولا باليورو انساها هذيك. شاف ديجا ما تقدرش، باسكو مام اي بنكه ما تقدرش تحرك الفوركس باش كبير بزاف. دونك زيد لو بروكور. فكروني ولا عندكم اي اسئله على اي عفسه في تريدينغ، حطوا سؤال تحت نجاوب عليه، ندير عليه حلقات هكذا تعاونوني باش نخرجوا لي زيدي. لي زوبجيكتيف بيان سور كل واحد لوبجيكتيف تاعو في تريدينغ. كاين اللي يحب يربح في النهار، كاين اللي يحب يربح في سمانه، كاين اللي يحب يربح في الشهر، كاين اللي ما يحملش سكالبينغ، كاين بصح انا قلت لكم ما سكالبينغ الحيطه كتحكم كروسه فيراري ولا 300 كيلومتر حتصدم في الحيط. زيد سمحوا لي كنعاود في لافورماسيون مي سي تري امبورطون باسكو خدينا العصا حنا دزنا مانيش حاب جوزو على واش دزنا حنايا. زيد لاناليز فوندامونتال تري امبورطون جينيريك لي زيدي. زيد واش نقدر نقول ميفيفو دي جون لي يديروا لكم تصاور يهضروا لكم على الديفلوبمون بيرسونيل. نضل عاودها خرطي في الخرطي اللي ما يهضر لكش على تريدينغ، ما تسمعوش الانفلاسيون، ما تسمعوش لا كرواسونس، ما يهبلوكمش بالايكونومي ماشي تريدر. اوكي انا نهضر ايكونومي خويا. الدولار حبط باسكو سكرفوه، باسكو هادي كورونا فيروس ils ont sacrifié le dollar كيما داروا في 2008 مع الاخر سوبرايمز. راح لي سيكتور ايموبيلي، شايف سكرفوا سيكتور ايموبيلي. دوكا سكرفوا لو دولار، صادير نيفو دو في تاع لي زاميريكان حيحبط لي زوروبيان. الانفلاسيون راهي هاك، الحطب غالي، الكوبر النحاس غالي، البترول مازال تشوفوه يطلع حتى للصون. الانفلاسيون راهي دايره حاله، حنبداو سيكل جديد تاع الانفلاسيون. كي دي سيكل دانفلاسيونيست لي زانفيستيسور يروحوا للليكيد. اوكي ما ينفيستيوش في لي زاكسيون. تشوفوا اس ام بي تكسر، شاف تشوفوا الاس ام بي، تشوفوا الدو جونز، تشوفوا لي زانديس تكسروا مليح، يتكسروا عام عامين، ندخلوا في سيكل بيسي. علاش؟ باسكو لا كرواسونس السيكل ايكونوميك رانا في الاخر تاعو، باسكو شاك سيكل ايكونوميك 10 سنين. هذه من بعد ندير لكم فيديو عليها باش تشوفوا بلي صح ولينا شاك 10 ans تتبدل ليكونومي. باسكو لي كونديسيون دوكا تاع 2020 ماشي هما لي كونديسيون تاع 2010 و 2010 ماشي لي كونديسيون تاع 2000. راك شايف دوكا خرجوا كراس تاع الكتريك الخرطي ماشي كيما 2010. واش داروا باش ما يبانش باللي المارشي ما صابش وين يزيد يطلع، الايكونومي راهي ابو تشوف، كرياو كورونا فيروس طاح ب 30 شايف غلقوا ليكونومي عاود دوكا طلعوا. ودوك تشوفوا في الكيو 2 تشوفوا لا كرواسونس 12%. بون هاد الهضره شويه افونسي، الناس اللي تعرف ديجا في تريدينغ وين معايا تسير. مي انت اوطونك ديبيوطون لازم تفهم الاقتصاد كاش يمشي، تفهم بالذهب فالور دو ريفوج، الدولار فالور دو ريفوج. دونك اي سؤال في لي كومونتير ليكيب et je vais répondre avec une grande joie, avec plaisir. Donc ما تنساوش les data vous parlent، les data هما الصح في التريدينغ. ونقول لكم لا بروشين فيديو، وعاونونا باللايك وباش تطلع هاد لاشين راك شايف وما يقعدش الخرطي يدور. ومرحبا بكم معنا في قناه محترفي تداول. اي لا بروشين فيديو، ميرسي.